شباب، عندنا هاي العنباية اليوم راح نسويها، نحطلها بكان. هسه جبنا هاي السعف، هاي السعفة وهاي السعفة اثنين، وهذا العمود ثلاثة. هاي النخلة مال التمر. شوفوا شباب، شوفوا حديقتنا متواضعة شباب، لا تعيبون. وهذا عبوس اليوم راح يشتغل العنباية. اليوم عباس يسوي العنباية. عمل شطارة، مو بالكسلان قاعد ونايم، النوم بس حتى تسعة حتى جيب هاي، ما يطيح حقكم وحط تحت السوداء. هاي اي جيبها لك عباس، ايش بيك؟ هاي لك مو طمس البطي ما يطيح. هاي هلا. قبل انا وعيت على بوسه وفي سجادات. هذا حتى الاخوان الله يرحمه او داخل. حلو. غوري ينكسر، غوري ينكسر يسوي له 100,000 رجل. قوري. إيه. هذا غوري ينكسر يسوي له 1000 رجل. هذا عمك علي. ابويا. ابويا بعد ابوك. انا وعيت على هالنت وستة. يحطونها جوا الصاف. تعال يسمونها هاي. حتى راح تنبال. باريه باريه. باريه يحطونها من محطوط. هذا شلون باريه؟ وشنو باري؟ هذا نسيم عباس. هاي السالفة. هسه افتهمت؟ حطونا افتهمت؟ اي افتهم. اروح؟ يشتغل ويانا. منا حطينا واحدة هنا، واحدة بالنص، واحدة هنا، وبعدين نغطي. لازم هذا هنا ثبت. لا عمود الطاح. حيدر السعفايه هناك تلقاها، جيب يم المحل مالنا السعفه سود. جيب اي جيب هاي من ساعة طلعناها، نحطها هنا نسويها مسند. لا لا تعور حيدر. حيدر سمحت ما عورته عادي. شباب هاي العنباية صغيرة، حطينا لها هذا المسند. شوفوا شباب مسند قوي. المسند. اجى حسين الفايز. البارحة يا ولد لعبنا بطولة بس حرامات ما صورنا بالبلاد. يا الفايز البارحة حسين. حسين البارحة فزت البطولة. لعبنا يا ولد 5. علي من فايز؟ علي من فايز البارحة حتى؟ البارحة أنا فايز. علي من فايز؟ فايز على عباس. ما تباع عليك، ما تباع تخاف. فايز على عباس. وعلي من فايز؟ صور فايزين علي. شباب هذا حسين باع فايز على عباس. يا ولد يا ولد حسين فاز على حسين خلف. ايش قد 11 11 هذا 0 وهذا 11. اي بالعافية. الله يعافيك. الحمد لله 5 بس خامس حرامات خذوا اليد مني. اي. كان شو نسوي بيك 7؟ اي لا عافية 8. لا 10. 100. هي حكاية. لو تصير الاولى. لو ما صرنا بس. صورني صورني صورني. جد سحبت لي واحد هالطول. صورني صورني صورني. مو ثبتناها ذني. احنا واحد، احنا رقم واحد العراق. راح نخلي هذا بالنص شباب، راح نخلي هذا بالنص. العباس شد هناك، شد هناك، يلا نكمل. شباب عباس راح يسوي هاي الصفحه. ايه دلل. حسبنا حساب حساب طلع ما قلب. ايه. حسبنا حساب حساب ابو طلع ما ضلو. ايه اخلي بالنص. حسبنا حساب حساب طلع. هاي الطرف، الطرف ذب الطرف هذا. حسبنا حساب حساب ابو طلع ما ضبوط. مقلوب بدور على القلبات الشعر مقلوب. ويا بيت ما حول حلوات مقلوب. اها هجر بيتك يا العدله. جيب سيم. جيب سيم، طي سيم، طي سيم. جيب سيم ولا؟ لك جيب سيم واحكي طي سيم، طي سيم. لك عباس، ولك عباس ايش بيك؟ ويلي عليك ويلي، ولك عباس كذا، ولك عباس مباشر تاكل علم من وراها او بالاوادم. ها انت تمر ما اكلت والله عنبها ما تاكل. يا النخله ان شاء الله تذبها النخله. يا يما طين تفاح رمان. صير الفلاح وتروح هاي. تمر عنوان من التفاح اني اجيب التفاح يا ريت اصير الفلاح وتروح تمر الوان. فوق عباس. اها انا ابوي علمني قبل 6 ساعات عند بستان الله يرحمه. ابوي كان عند بستان قبل وعلمنا على التمر وعلى ما انت شنو طليان شنو؟ ما ما خوش صارت ابو حسين وعلي، خوش صارت. يا ابوي. يا ولد. عباس يما هلا وين؟ انت قصة ايش بيك؟ ما تقول ايش بيك؟ اقول لك جيب لنا ذاك الرمان عباس، ذاك الرمان. ما انا ما اجيب. جيب ذاك الرمان عباس. وين؟ نبغى لوز. جيب ذاك الرمان. ايه جيبه. خربان. جيبه خربان مالك شلون؟ هو رمان هذا شلون العب؟ يابس. حرامات هذا. عمره؟ هذا ما ايش عجب ما حصدته. ايش عجب ما حصدته. كان الوضع مو زين. خربان. بس هذا number كان 1. علينا حصار. كنا ناكل. غزه. لا تعور عبايس. يا احنا ابو جنة. شباب كملناها بجهود عباس. سويناها وكالة وجهود المهندس الاستاذ حيدر. هذا النبات ما عليه شيء. بس السم يحرك هذا. ابوي ابوي مين منا السيم يحركها. ايه بلاش. روح جيب.